أسأل سؤالي مختصر منه العليه يجاوب. أسأل سؤالي مختصر منه العليه يجاوب، واللي يجاوب عالطلب شاطر فهيم مواظب. أدري وسمعت من الزغر وهواي سامع هالخبر، لو ما علي هالك عمر، مو صحيح؟ أدري وسمعت من الزغر وهواي سامع هالخبر، لو ما علي هالك عمر. منه الذي أرجوك قايل هالخبر، منك إجابة أنتظر. هذا الخبر قال عمر، قال الخبر قلت له عمر متأكد أنت بهالخبر لو تفتكر؟ متأكد أنت من الخبر؟ طيب خليني وياك اختصر. من هو اللي اجى بعد النبي ويحكم على الناس بزجر، وعلى المنبر بسرعة اعتلى وقاعد مثل قاعدة فقر؟ ما تدري بي هذا اللي اجى؟ انتم قلتوا لي هذا اللي اجى ابو بكر. يا اخويا ادري بالاجى، بس تدري بقليب انفطر. طيب اللي اجى ابو بكر، متأكد انت بهالخبر لو تفتكر؟ متأكد انت من الخبر ما تفتكر؟ هذا اللي اجى بعد النبي شورى اجى وصانا به المصطفى، لو شنهي بكيف استقر؟ لا اخويا من مات النبي رأسا طفر. اها الظاهر بتخطيط حاكوها الربع وبالليل دبروه الامر. طيب هل حارب بغزوة بدر؟ لا ما حارب بغزوة بدر. ما تدري هذا مو جسر؟ بغزوة أحد هم ثبت ويا ربع النبي لو 200 باللوفة طفر. طبعا طفر. جاوبني فدوى المرضعة، هم يوم شارك له بحروب، فد يوم في حرب انتصر، هل طعن قاتل هل طبر؟ شنو الحكي؟ ايش جابه هذا على الطابور؟ طيب خليني من هذا الحكي، خليني من هذا القهر. هذا خليفة على البشر رضى الله تعالى عنه أبا بكر، رضى الله تعالى عنه أبا بكر. ما يدري ليلة من الفجر والصبح حسبال الظهر. طيب أخي هذا الإجا بعد النبي، هذا الإجا بعد الخليفة المفتخر بعد الثنين الشيخان. ياهو الإجا بعد الثنين الشيخان؟ اللي إجانا عثمان. قلت لي إجانا عثمان؟ يا ستار يا رحمن، يا أخوي أصبحت خانجغان. ياهو الإجا بعد الخليفة المفتخر بعد الثنين الشيخان؟ قلت لي إجانا عثمان؟ يا ستار ويا رحمن، أخوي أصبحت خان نجغان. لا تعليق، انتهت المسرحية أو انتهت القصيدة الغير موزونة. يا أخوتي ويا أخواتي ويا خلان ويا صحبان، هذا الحكي تعرفه حتى الرضعان، بس عندي هوسة سودنة تسمعها حتى الطرشان، وتقرأها حتى العميان، وتحكيها حتى الخرسان. القفاصة باقوها بظلمة، القفاصة باقوها بظلمة. هالأول حيدر، هالأول حيدر، بنص منصب بالقرآن. الأول حيدر، الأول حيدر. أهوس بالغدير وطرب شعراي، شعراي أهوس بالغدير وطرب، وأحس كزبر جلد جسمي وشعراي، وأحس كزبر جلد جسمي وشعراي مثل سلة بنخل بالراس. شعراي يوقف لو علي يطر علي. ها اخوتي ها الاحباب موعود الجنة، والاحباب موعود الجنة، هاي الكل حيدر، هاي الكل حيدر، راضع ويخنزير اللي ينكر حيدر، ويخنزير اللي ينكر حيدر. واجب علي بكل سنة، واجب علي بكل سنة أمدح علي وأكتب شعر، وأدري الشعر ما ينصفه بحارة أرباب الفكر. اعذرني من ما أنصفك، أرجوك يلتقبل عذر، والهان في حبك أنا، واسمك عشقته من الزغر، يلي هزمت جيش العدا، يلقاطع أرقاب الكفر، ببيت الله صاير مولدك، ميعاد من الله ونذر، بالكعبة عيسى من ولد، وهاتف من البار بأمر، يا بنت عمران النبي رد بوليدك سالمة، هزي إلى جذع النخل عليك يساقط تمر، بس إلك بيت الله انبلى، بس إلك بيت الله انفتح، وبالسمة أفراح ويسر، هالكعبة بحيدر طلقت، هالكعبة بحيدر طلقت، وندبت يا أبو حسين الكعبة بحيدر، ندبت يا أبو الكعبة بحيدر طلقت، ولك خسران يا ناصر تظل، وبالنار خالد تستعر، شو تريدني أمشي غلط؟ ياهو اللي يبغى ظخر، أمشي على نهج الوصي، رغم العدا ورغم الخطر، يعسوب للدين الوصي، ودروس ناخذها وعبر، بالفطرة صحنا يا علي، بالفطرة صحنا يا علي، ومو عيب علي ينفطر، وبالعقل حبينا علي، وعدنا دراية بهالأمر، أمثال لا جن وبنادم، أمثال لا جن وبنادم، أمثال.